سلام البنات، نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نطبق معكم واحد التجربه ديال لاغام اجري فيزيست للتجاعيد. زوينه بزاف البنات للتجاعيد، رائعه جدا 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 للتجاعيد. بالنسبه اللي عندهم دوك الخطوط الرفيعه، بالنسبه اللي عندهم الهالات السوداء تحت العينين، اللي عندهم اللي كيعانيو من التفاخات تحت العينين، عندهم بالنسبه للبنات اللي عندهم لي بو نوار بزاف في الوجه. مهم زوينه بزاف يعني بشكل عام وبشكل خاص للتجاعيد، رائعه. وكنعاود وكنقولها زوينه بزاف بزاف بزاف. بغيت نشارك معكم هذه التجربه. درتها للصديقه ديالي، ولما لا قلت ندير معاها فيديو ونوريكم لي برودوي نعرفكم بهم. عندنا منظف البشره، كيساعد على تنظيف البشرة وكيغذيها وكيعمل على مكافحة علامات التقدم في السن. فقط كندير واحد الكمية اللي هي قليلة حيت كيطلق الرغوة بزاف، وكنطبقوها على الوجه ديالنا. من بعد كناخدو واحد البونجا اللي كتشوفوها معايا تمايا، كنفزقها بالماء وكنبقى نيطويي بها الوجه باش كنحيد دوك الخلايا الميته، نفتح المسامات وكنظف المسامات من الاعماق. كما كتشوفوها في المنظر كتبان لكم خشينه، ولكن هي في الاستعمال رطبه وزوينه وكتنظف البشره بواحد الطريقه اللي رائعه جدا. من بعد ما كنكمل التنظيف كنمسح بواحد القطن باش هكا. من بعد كندير الكريم المرطب. الكريم المرطب اللي كيساعدنا بزاف على ترطيب البشره، حتى هو مستخلص من الطحالب الحمراء، زوين بزاف. كما كتشوفوا معايا في لا فيديو كيعطينا واحد الرطوبه لفتره طويله، واللي زوين البنات مناسب لجميع انواع البشره. من بعد هذا الكريم غندير السيروم اللي عنده واحد التركيبه من مستخلصات لامينيريا اللي كيساعد على منح البشره مظهر مشدود، وكيوفر بمستخلص الطحالب الحمراء ترطيب جيد بزاف والحمايه نتاع النسيج الانسجه نتاع الوجه نتاعنا، كيحافظ عليها لواحد الفتره طويله. كذلك كيحافظنا على رطوبه البشره. هنا البنات واحد البرودوي اللي ما شاركتوش معكم هو اكسير الشباب، اللي زوين بزاف، كيزيل المكياج وبقايا المكياج والاوساخ اللي كتكون مترسبه في البشره نتاعنا. عندنا هنا كما كتشوفوا في لا فيديو كريم تحت العينين بالاستخدام المنتظم، كيساعد على اخفاء التجاعيد الدقيقه حول منطقه العينين وكيقلل لنا من الانتفاخات تحت العينين. زوين بزاف البنات بالنسبه اللي عندهم مشكل تحت العينين، الكحوليه والانتفاخات تحت العينين. اخر برودوي هو لي شاسي نتاع اجري فيزيست، اللي التركيبه نتاعهم مركزه لنتائج فعاله. كيستخدم الكيس مره واحده بعد فتحه. كما كتشوفوا كنطبقوا هذاك، كنحلوا داك الكيس وكنطبقوه على البلايص اللي رحنا فيهم التجاعيد، اللي باغيين نحيدوا بهم التجاعيد. كما كتشوفوا معنا المده نتاع 5 حتى ل 10 دقائق كيتحيدوا لنا دوك التجاعيد، ولكن بالمداومه كيتحيدوا بشكل نهائي. غير اللي نصحكم البنات من تطبقوا هذا الشاسيه ما خصكمش تحركوا يعني التعابير نتاع الوجه لمده 5 حتى ل 10 دقائق باش هكا كنحصلوا على واحد النتيجه زوينه. نتمنى ان شاء الله البنات يكون عجبكم لا فيديو، واللي اول مره تزور القناه ما تنساش تخلي لي اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلها كل جديد. وشكرا.